السلام عليكم، مرحبا بكم. فيديو جديد ونهار جديد. كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. وكاع بغيت نشكر كل وحده اللي كتخلي لي واحد التعليق اللي هو مزيون في حقي. شكرا بزاف صحاباتي القدامين والجدادين، واللي جديدة عاد كتشوف القناة ديالي كنقول لك اختي مرحبا والف مرحبا، نورتيني. واللي باقا اختي ماشي مشتركة كنقول لك اختي علاش باقا ماشي مشتركة، اشترك في القناة وفعل الجرس باش توصل ان شاء الله بكل ما هو جديد. اليوم روتين جديد بديتو معكم في الصباح بكري. خرجت البنات فطرنا على برا لان كان ضروري خصنا نمشيو نقضي شي شغل ونرجعوا باش نكملوا النهار ديالنا. خرجنا اختي فطرنا، قال لي الزوج الكريم ما تعمل لا فطور لا والو، يلا نمشيو نفطروا على برا تشرو، ومن تما نمشيو نقضيو الغرض اختي ونرجعوا بحالنا. داكشي اللي كان بنات هنا. بنات من بعد ما فطرنا شبرنا الطريق مشينا لكونفوراما. بنات هنايا شنقول لكم بنات، جبرت راسي بوحديتي في وسط منا، الدنيا خاوية. واخا زعما اليوم السبت ولكن في مطاعم اخرين الدنيا عامرة، غير هنايا جبرت الدنيا خاوية اختي. زعما الوحيد بغيتي تصور وهادي، والله الا زعما صورت على خاطري، غير انا ما بغيتش نصور معكم بزاف ديال الحاجات باش الفيديو ما يجيش طويل بزاف. الصراحة كان كاين ما يتشاف وكاين ما يدار، ديكورات فنين كلشي مزيون، غير هو بنات الاثمنه بزاف طالعه في السما. واحد بلانطا عجبتني هي الاولانية صورتها لكم، كتمنى بنات 70 الاورو، ماشي كبيرة ولكن qualité عندهم شي حاجة واعرة بزاف. المهم بنات فين جيت اختي، جيت باش نشوف الزربيه اللي كخصني الصالون او ال séjour المطار ديال الكلاس. غادي تشوفوا معايا كلشي في هذا الفيديو هذا، وكنتمنى منكم اختي ما تبخلوش عليا واحد البصيمه وتكملوا معايا الفيديو حتى الاخر ان شاء الله. هادي عجبتني انا، وكاينه هادي بعدا، هادي كتحشى مباشرة في لافادوره هادي. وكاينه هادي شوف، وهادي فنه، هادي عجبتني بالحق. ديك الملاعق اللي عندنا غادي يخرجوا عليها اولا هادي. يلا قولي هادي عجباتك ياك؟ هادي مزيونه. المهم نشوفو شنو نديو. شو عندهم هنا مديدات حسن؟ No, tiene que ser que più comida como dire Sì. يا اختي هنايا كنا وصلنا للدار. اول حاجة بنات بديت كنعمل الغدا لان وصلنا شوية معطلين، ماشي معطلين في الصراحة، وصلنا مع ديك 3 للدار. بغينا نتغداو في الزنقة ولكن غادي نضيعوا الوقت بزاف، وانا كان خصني نرجع للدار باش نقضي الشغل ديالي اللي كان خصني في الدار، لان الدار على اقل الصاله خصني ضروري نكملها اليوم وغدا ان شاء الله. طبعا هاد العشية هادي ما عطانيش الوقت باش نكمل كلشي. كنت خرجت واحد شوية دجاج من الفريغو وخليتهم على برا باش هكذا ديسكونخيلاو، ورديتهم اختي في الكوكوط باش يطيبوا دغيا. جا فينا الجوع، عرفتوا البنات ملي كتخرجوا كضربوا دوره كيفخ فيكم ديك الهوا سبحان الله كيجي فيك الجوع. المهم عاد كانت 3 د العشية فايته هنايا، يعني الوقت ديال الغدا وفات كاع الوقت ديال الغدا. المهم تغدينا شوية معطلين. المهم طيب ديك الجديدة بنات، عملت لهم بصيله شوية طوماطي، عملت لهم شوية ديال الجلبانه، وقليت شوية الفريت، عملت اختي الشلاضه ديال البربه بمطيشه وبصيله هيدا خفان زربان، والعصير بارد لان الله يرحمنا في الشتاء واحد الحرارة كانت اليوم سبحان الله، كانت واحد الحرارة في هاد الصيف. جينا والله الا جيت مشاهيه غير حاجة باردة، وما كنت عامله لا الماء في الثلاجة لا والو، جبرت غير العصير. اللي هو بارد، جبته قلت نزلو مع الغدا. المهم تغدينا الحمد لله، جمعت الطبيله وبديت اختي مباشرة في التخمال ديال الصاله. في الفيديو اللي فات كنت قلت لكم غادي نبدا نخمل. الفيديو اللي فات يلا حيت كنت ديك الزربيه بنات وما كنتش عملت شي حاجة اخرى. المهم كنت مسحت هيدا شوية الدنيا عادي، يعني المسيح ديالي يوميا. ولكن اليوم اختي الشغل الكبير باش هكذا اختي نطلق الزريبيات ديالي، وغنشارك معكم حتى الزريبيه اللي جبت. الصراحة اللي هي مزيونه بزاف بنات، واللون ديالها اللي هو واحد اللون فاتح، ديك الالوان اللي هي مغلوقه انا ما كتعجبنيش يا بنات. سبحان الله الالوان اللي هي مفتوحة كتفاجئ سبحان الله على قلب، وما كتطلعش في الراس. ايوا المهم البنات هانتوما معايا اختي نتغدى ان شاء الله، وغادي نرجع معكم باش نكمل معكم مع دنيا ورده. الصراحة عجبتني يا بنات، مزيونه بزاف moderne. المهم هذه يا بنات ما تحش على ف lavadora لا والو، هذه لا غتصبن خصها الشيتا ضروري. ولكن تصبن انا بنات الزرابي ما كنصبنهمش دائما، كنحتل عليهم بزاف، ما كندخلو بلا صبابط لا حتى حاجة، وما كاينش اللي يوسخ لي. دائما عندي واحد مرة في السيمانة كنبقى نجوز على الزريبيات ديالي باش كنحافظ عليهم وكيبقاو لي العام كامل نقيين. هاد اللون هذا جبته هكذا بحال اللي كيبان لكم. هي بنات مزيونه الصراحة، ولكن عندي قطيطات انا عارفه يا اختي بصح ما يبقاوش يعملوا لي يحكوا لي الدفرين ديالهم فيها وصافي. المهم ماشي مشكل. المهم عجبتني هذه يا بنات، وعجبتني وحده اخرى وريتها لكم في الاول ديال الفيديو حتى هي فنه، غير هذيك خفيفة بزاف. يعني من احسن الزربيه تكون تجي مثبتة هكذا على الارض، حسب ديك الزرابي اللي كيكونوا خفافين عاود بزاف، هذوك مزيونين في الصيفية. هذه الصراحة غتكالي البرودة وكل شيء وصافي يا بنات. دابا جبرتوني اول حاجة اللي غادي نبدا هاد العشية هادي. كما عارفين الروتين هذا بنات بديتو معكم في الصباح وغنكملوا معكم في العشية. اول حاجة اللي غادي نعملها بنات، انا هنا الدنيا عندي بلا ما نوريكم كيفاش عندي الدنيا الدنيا مشقلبه. غادي نبدا بالصاله اختي، غادي نحيد عليا ديك السدادر كاملين، غنحيد ديك الرويقه، انا غادي نصبنهم، غنمسح لامباره، غنمسح الطاقة، وغنجيب الزربيه الكبيرة اللي عندي اللي كنت صبنت. غادي نطلقها بنات هنايا، غنعملها من تحت الكتاره مزيان باش هكذا كتلقى في البرودة وكل شيء. وفي نفس الوقت غادي نحيدها من الطريق. عادك غنعمل فوق منها اخر هذيك الرقيقة اللي كتجي من فوق، اللي هي ماشي رقيقه يعني خفيفة. صافي يا بنات. المهم بلا قلت صافي. هنايا كنحاول نشارك معكم غير اللقطات شوية شوية شنو عملت. حيدت ديك السدادر كاملين، حيدتهم من واحد الجهة، ديك الكتاره تا هما عرفتوا شنو جبرت تحت منهم، ما حتىش نقول لكم. normal البنات كنظن ماشي غير انا وعرفتو ثقالين باش زعما يتهزوا كل سيمانه او لا، هذا مستحيل. كل سيمانه الصراحة انا ما كنهزهمش، وتا على الشهر، يعني واحد المدة طويلة بنات عاد كنخمم تحت منهم، لان التخميله حتى كنعمل هكذا التخميله كبيرة، اما دائما ولا مرة مرة فين وفين عاد كنحيدهم هكذا، لان ثقالين بزاف وفيهم تطيح الصحة الصراحة، حتى الوقت على راسنا هادشي اللي عطا الله. المهم ضربت لهم واحد المسحة بنات وحيدتهم تحت منهم، عندي ديك القطيفطات كيلعبوا، ايوا فيما كانت شي حاجة كيجبروها كيحشيوها لي تحت الكاتري، كيبقاو يلعبوا كتمشي لهم تحت الكاتري، حتى الجبيبدات د الشعر ديالي جبرتهم تحت الكتاره. ايوا المهم جمعت داكشي كامل البنات. هذا الرواق كنت طلعت باش نحيدو ما قدرتش نحيدو، قلت حتى يجي الراجل ديالي وغادي يحيدو لي هو باش هكذا نعملهم يتصابنوا وصافي. هنايا اول حاجة كنجمع ديك الغبرة غير بالشطابه، ما بغيت نعمل لا سبيرادوره لا والو، غنمسح ديك الحيوط حتى هما شوية مسحتهم. صافي غادي نمسح الدجاج، غنمسح الشرجم، ولكن حتى نزول ديك الرواق باش نصبنهم اختي، باش نشموا الريحة عاود ديال الصابون والريحه النقاوه. عرفت والله الا عرفت هاد العشية هادي على الاقل بعدا ساليت بنات. الصاله حيدت عليا كيف ما كتشوفوا معايا. المهم طبعا الزوج ديالي عاوني ملي جففت ومسحت ديك الشرجم. طلعت الزربيه كبيرة عملتها في القاع، فرشتها، عملت اخرى فوق منا، تعاوننا ردينا كل حاجة للمطعه. الصراحة العوين مزيان اختي، خصوصا ملي كتكون حاجة هيدا ثقيلة ولا هذا ضروري العوين. صافي هنايا غادي نمسح ديك التريه حتى هي بنات عندي نقية، مرة مرة هذه كنقوز عليها غير هكذا شوية. ديك السبومه اللي كنشري ديال الدجاج كتخلي بنات الدجاج كيشعل، وبعض المرات كنمسحها غير بالماء والخل، عاود الدجاج كيبقى كيشعل البنات. صافي غنمسحها شوية وصافي اختي كنكون تقريبا غنسالي. هنايا غادي نضرب واحد التشفيفه كاملة من الارض باش هكذا كنطلق الزربيه ديالي كنطلقها على النقاوه وصافي البنات. غادي نطلق الزربيه ونطلق اخرى وغادي نرد كل حاجة المطعه. هنايا كنزل العشية ملي ساليت صافي كنطاح الليل. واخا بغيت نصور معكم شكل نهائي ديال الصاله، قلت حتى الصباح ان شاء الله كتكون الاضاءة النهار ونصور لكم، يعني تشوفوا معايا الصاله من بعد ما ركنتها وعملت كل حاجة في موطعها. صافي هنا كنكون ساليت، عرفتوا العشية دابا الاضاءة شوية قليله. صافي ساليت مسحت كلشي البنات. هاد الجهة هذه هي رجعت كتشعل، لا يخطي علينا اختي والله العظيم. الراحة النفسية هنايا خليت هاد الرواق هذا بنات. هنايا بنات صافي من بعد ما ساليت الصاله، ساليتها بكل شيء ديالها. انا كنمشي ضربه ضربه باش هكذا ما كنعياش وما كنرونش الدنيا. دابا بقات لي هاد الجهة هادي، زولت هاد الرويقان. غادي نخلي دابا الدنيا هايده بنات، لان دابا العشية غادي نمشي اختي نستراح شي شوية، وغدا ان شاء الله غادي نكمل معكم الفيديو. ماشي نكمل معكم هذا الفيديو هذا، غنخليوه هنايا، غنبدا معكم فيديو اخر ان شاء الله. تتشوفوا معايا ان شاء الله فاش غنطلق الزربيه هنايا كيفاش غادي تجي، وبعض الحويجات هكذا اللي هما بساطين كنت طلبتهم من شين، شوفوهم حتى هما كيفاش غادي يجيو. هانتوما معايا ان شاء الله في الفيديو اللي ماجي، ونتلاقاو ان شاء الله في امان الله. والسلام عليكم.